وهون جود طلع له معلقة. يو، معلقة كبيرة. Hello، ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. تحديات جديدة. واليوم التحديات رح تكون غير شكل، اقوى تحديات مع خلودة وجود. شو التحدي رح يكون يا ماما؟ وتحدي اليوم رح يكون نحن طبعنا اوراق بالمعلقة كبيرة ومعلقة صغيرة ومعلقة وسط. حلو. Okay، ورح نوزع الاوراق هلا بين وبين خلودة وبين جود. Okay، ولنشوف كل واحد هو وحظه شو رح يطلع له. خلينا بابا بعدين جود. لنشوف هلا، لنشوف مين بده يربح اليوم. Okay. خلينا نجيب الاوراق. هاي معنا هدول الاوراق، معلقة صغيرة ومعلقة وسط ومعلقة كبيرة. رح نخربط هدول الاوراق ونوزعهم بيناتنا ولنشوف مين رح يطلع له المعلقة الصغيرة ومين الوسط ومين الكبيرة. جاهزين؟ جاهزين. ارفعوا راسكم. يلا خلودة ارفع ارفع، ممنوع تغش. ارفع ارفع ارفع. جود لا تغش، ارفع. هي وحدة بوحدة وبوحدة. جو. خلينا. يلا فرجيونا شو طلع لكم. يلا يا جود نشوف جود شو. معلقة صغيرة. والبابا معلقة وسط. لنشوف خلودة. فرجينا يا خلودة. معلقة كبيرة. يلا رح نجيب معلقة كبيرة ومعلقة وسط ومعلقة صغيرة لنشوف شو بدنا ناكل فيهم. يلا، وبعد ما جبنا معلقة كبيرة ومعلقة وسط ومعلقة صغيرة، كل واحد من بيناتنا رح يعبي معلقة من الرمان وياكله لنشوف هو حظه. بجوز يطلع له رمان، بجوز يطلع له شطة، بجوز يطلع له ليمون، بجوز يطلع له فليفلة، هو حظه. أول جولة رح يكون الرمان. رح نعبي لخلودة أول شي معلقة رمان، رح ياكلها كلها. Wow، خلودة طلع له أكبر معلقة. ورح نعبي لجود معلقة صغيرة. معلقة صغيرة. وراح أعبي للبابا. معلش يلا، معلش معلش، رح نرجع نعبي. معلش ما بيأثر. يلا مسيك، حط لهون. بدك تاكلها كلها، لا تكب لا تكب، طلع قدامك. وراح نعبي أنا معلقة وسط. يلا جاهزين؟ يلا. يلا خلينا. خلودة طلع له أكبر معلقة. وجود خلص أول واحد. وجود خلص أول واحد لأنه طلع له المعلقة الصغيرة. خلصان. خلودة عم ياكل معلقة كبيرة كثير، أكبر منه. خلوده اليوم عم يكب أكثر من ما عم ياكل. واللي خسر هو خلوده لأني معلقته كبيرة. فرجيهم ايش حطها كلها بتمه. لا شوف هون شو عمل، شوف عجب كب أكثر ولا أكل أكثر؟ كب أكثر؟ لا أكلوا أكثر. وهيك بيكون خلصنا الجولة الأولى. رح نروح على الجولة الثانية. Go. هاي رجعنا لكم بالجولة الثانية مع خلودة وجود. والجولة الأولى خلودة نفد لأنه طلع رمان، لو طلع له غير شيء ثاني كان راح فيها. هاي الأوراق خلينا نوزع بالجولة الثانية لنشوف كل واحد شو راح يطلع له. جاهزين؟ جاهزين. ارفعوا راسكم. جود وخلودة ارفعوا لفوق، حاجتكم غش. هاي خلودة، هاي أنا، وهي جود. يلا فرجونا شو طلع لكم. جود. معلقة صغيرة. أنا؟ بابا. يو، معلقة كبيرة. خلودة. معلقة وسط. المعلقة الكبيرة إلي، راح آكل. Yes. يلا. تطلع لنا كبيرة. كبيرة، لنشوف شو بدنا ناكل بالمعلقة الكبيرة. شو راح ناكل بالمعلقة الكبيرة؟ فرحان لأنه طلعت لك معلقة إيه، كبيرة. معلقة كبيرة راح آكل أكثر شيء. طيب خليني فرجيكم شو اللي رح تاكلوه بالمعلقة الكبيرة. بالمعلقة الكبيرة هو ليمون. ليمون؟ انت بتحب الليمون؟ اعطيه المعلقة الصغيرة. البابا مبسوط انه طلع له كبيرة وما عرفان شو رح يصير فيه. يا يا يا. يلا تفضل يا بابا. وهلا رح تعصر الليمون. ما بحبه. لحتى تتعبى المعلقة كلياتها. المعلقة الوسط لخلودة، المعلقة الصغيرة لجود. يلا خلينا يلا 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 يلا. عبيلي شوي. ما بصير لحتى تتعبى كلها. يلا فرجينا فرجينا. استنى جود، امسكها مثل العادة. خلودة اوعك تكبها. امسكها مثل العادة، ايوه. ياي انا كبيرة؟ انت كبيرة طلع لك يا بابا. استنى. يلا فرجينا خلودة. فرجينا فرجينا. ونشوف البابا كيف رح يعبي المعلقة الكبيرة. يلا اعصر كمان مرة تانية لحتى تتعبى. يلا جود لا تكب. بدي أطلعها. يلا كل جاهزين؟ هاي. يلا فرجونا. صحة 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 صحة. أنا حامضة كتير. أنا أنا أنا. خلصت خلودة؟ بابا تبعيته أكبر شيء ما بيصير. لا جود خلصت معلقتك؟ ساعدني، ساعدني. Okay. لا تساعده خلودة، لك لا تساعده، عم يضحك عليك. ساعدني ساعدني جود ساعدني. Yes خلصتها. حاج تساعدوه، عم يضحك عليكم بيطعميكم الليمون. طيب الليمون ما هيك؟ يعطيك خلودة جود. أنا ما بحب. بين الدنيا وهيك بدون. بكون طلعت لي انا المعلقة الكبيرة ونفدت، ضحكت على خلودة وجود وخليتهم يشربوا معي. وراح نروح للجولة الثالثة لنشوف كل واحد هو وحظه. جو. ورجعنا لكم بالجولة الثالثة والتحدي الأخير، وراح يكون التحدي الأخير مو خير أبدا. يلا راح نوزع الأوراق بيناتنا ونشوف مين راح يطلع له المعلقة الكبيرة. جاهزين؟ أعطيك المعلقة الصغيرة، أنت راح تطلع لك المعلقة الكبيرة هلا. لا أنا أخذت اثنين ملعقة كبيرة. أنت وحظك ما لها علاقة. جاهزين؟ جاهزين. ارفعوا راسكم خلينا نخربط. جود ارفع لفوق هيك، رافع لفوق. جود. جود هيك شوفوا هيك رافع وهي لفوق. لجود وهي إلي وهي لخلودة. وانت هيك لفوق. يلا اول شيء خليني افتح خلودة. يلا فرجينا معلقة خلودة. وسط. معلقة وسط. خليني انا. بابا معلقة معلقة صغيرة. فرجيني معلقة كبيرة. معلقة كبيرة اكيد لجود. Yes مبسوط؟ اي مبسوط جود، بس ما بيعرف شو هي الاكلة. ليمون بيجوز هلا شطة ولا فليفلة. إيه. شو راح يكون هلا؟ وهلا بالجولة الثالثة والأخيرة لو خلينا نوزع تعرفوا. أول شيء معانا. يلا okay وزع. رح نوزع أول شيء لجود، ثاني شيء لخلودة، وثالث شيء إلي. هاي المعايا. شو يا ماما شو راح يكون الأكل؟ الجولة الثالثة والأخيرة عندكم الأكلة كاتشب حد. كاتشب كاتشب، أنا أحب الكاتشب. تحب الكاتشب؟ يلا حط لك. بتحب بس هذا بالحد ها، ما إنه عادي. هذا حدها نار. يلا عبيله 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 يا بابا. إيه. Okay خلص حاج. حاج. يلا. رح نعبي لجود كثير. يا. جود على الفرح. يلا. مبسوط جود لانه طلعت لك الكبيرة؟ إيه. Wow wow. إيه. طيب انا راح اعبي لك. يلا عبي لك يا بابا. يلا ها يلا جاهزين؟ جاهزين. يلا 1 2 2 3 يلا بلشوا. حد حد. وهون جود طلع له معلقة كبيرة. لا خلودة. Okay برافو يا خلودة. لحد. اعطيني ساعتك. ساعدني ساعدني. لك انت اول شيء لك يا اكل معناته اكل معناتي. لك ليش خل ساعدته للبابا ليش؟ شوفوا جود حدد كتير لانه كانت معلقته كتير كبيرة. وانا هلا ضحكت عليه وطعمته معلقتي كمان. لا في حد يا لك ليش ساعدته للبابا؟ هو عم يضحك عليك. وهيك بيكون خلصنا التحديات الثلاثة، وانا تعاقبت وجود وخلودة، بس انا ضحكت عليهم بجولتين ونفدت. شو يا خلودة عجبك التحدي؟ خلودة شو عم تعمل؟ ما بعرف نايم على خلودة نايم. شو يا جود؟ ايه وجود نايم كمان. وجود كمان نمت؟ عجبكم التحديات؟ حلو كثير التحديات حلوة. إذا أنتو شو أنت بابا ضحك علي وساعدته وضحك علي. أنا ما ساعدته. لا ساعدتني بالليمون. وهيك بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، ونشوفكم بمقطع جديد. وهلا معكم سلام.